السلام عليكم متابعين قناة نينجا، حياكم الله. اليوم معنا مقطع صغير، وإذا عجبكم هذا المقطع أتمنى تفعلون جرس التنبيه واللايك والسبسكرايب والاشتراك. خليكم مع المقطع. الحين معنا مقطع الغناء. إذا صوته حلو أتمنى تسوون لايك والسبسكرايب، تفعلون جرس التنبيه والاشتراك. اوكي، بغني لكم الحين شيلة. اوكي، شلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. اجباره محبوبي بقوة فرقا ما بيني وبيننا حب المتشاتا. هذه غنية الأولى. غنية الثانية. بسم الله الرحمن الرحيم. مو بشلة، شيء ثاني. يا ابو ضحكة يا مدلل شيبني، راح غيرك ما تقبلني، ليش انت مذوبني مثل السكر بالمية، ليش انت معذبني. هذا صوتي. اذا عجبكم هذا المقطع اتمنى تفعلون جرس التنبيه وكل شيء، واللايك والسبسكرايب والاشتراك. مع السلامة.